السلام عليكم. غنكملوا الشابيتر ديالنا 3 في الفيديوهات اللي قبل. كنا شفنا الكلاسيفيكاسيون ايكونوميك، كلاسيفيكاسيون بار تاي او لا لي ديمونسيون. دابا نشوفوا كلاسيفيكاسيون جوريديك. غنبداو باول حاجه نشوفوا لي زونتربريز بوبليك اي سومي بوبليك، عاد باش ندوزو للبريفي لان البريفي هو اللي كيهمنا. Les entreprises publiques sont des entreprises relatives à l'État. Ce dernier comporte l'intégralité du capital, pouvoir de gestion et décision. قالك باللي les entreprises publiques كيرجعوا للإيطا حيت هي اللي كتحتوي على الكابيتال، توتاليتي ديال الكابيتال، وهي اللي عندها السلطة وحق التسيير واتخاذ القرار. بحال الوزارات، بحال السبيطارات عمومية، المقاطعات اكسيتيرا. دابا ندوزو les entreprises semi-publiques. Ce sont des entreprises contrôlées par les pouvoirs publics, mais des personnes privées participent au financement et à la gestion, par exemple les offices, régies, concessions. Les entreprises semi-publiques هما les entreprises اللي الصلاحيات او السلطة ديال التسيير كترجع للإيطا هي اللي كتسير، ولكن كيكونوا داخلين فيها دي بيرسون بريفي، اشخاص عاديين هما اللي كيمولوا هذيك الشركة سومي بريفي، كيكونوا حتى هما كيمولوها وعندهم حق في التسيير. يعني ديك الشركة كتكون نص واخدها ليطا ونص واخدينها دي بيرسون بريفي. باغ اكزومبل عندنا لي زوفيس هما مكاتب كيتميزوا بالاستقلال المالي والاستقلال في التسيير. لي زوفيس هما المكاتب بحال المكتب الوطني للفوسفات الشريف للفوسفات، المكتب الوطني للتكوين المهني، مكتب الوطني للسكك الحديديه ولا ما عرف شنو الاسم ديالو اكزاكت. من بعد عندنا لي ريجي هما الشركات الوطنيه، بحال الشركه الوطنيه للاتصال السمعي البصري، الشركه الوطنيه للاذاعه والتلفازه. هادو كيتميزوا بالاستقلال المالي وكيكونوا ممولين من طرف منح من الدوله على شكل بطبيعه الحال ايرادات اعلانات والضريبه تشجيع القطاع اكسترا. وعندنا الكونسيسيون هي كتسند واحد المرفق عمومي مقابل الاداء، بحال الرضا مثلا. الرضا اللي عطات الرضا لواحد المرفق عمومي مقابل واحد المبلغ مالي، كيتسمى كذلك التدبير المفوض بالعربيه. الكونسيسيون هو التدبير المفوض. دابا غنشوفوا لي زونتربريز بريفي. Ce sont des entreprises relatives totalement aux personnes privées, comportent l'intégralité du capital, ayant le pouvoir de gestion et la décision. Les entreprises privées كيرجعوا totalement لاشخاص بريفي، اشخاص عاديين بارتيكولي، لانهم كيحتويو او هما اللي كيكونوا حاصلين على الكابيتال توتال ديال هاد الشركه، وكيكون عندهم حق في السلطه وحق التسيير واتخاذ القرار. غنشوفوا اول اونتربريز بريفي اللي هي لونتربريز انديفيدويل، يعني شركه فرديه. sont des entreprises relatives à une seule personne qui assure la gestion et direction. قال لك ان هاد الشركات كيرجعوا لشخص واحد هو اللي كيقوم بالتسيير واتخاذ القرارات اكسيتيرا، بحال النوتير، بحال لافوكا، بحال الفيدوسيير، بيرو ديتود اكسيتيرا. غندوزو دابا لا سوسيتي غنشوفوا فيها سوسيتي دو كابيتو اي سوسيتي دو بيرسون. غنشوفوا بعدا شنو هي سوسيتي جوريديكمون. لا سوسيتي est un acte ou contrat par lequel deux ou plusieurs personnes peuvent mettre en commun leurs biens ou leur travail ou les deux à la fois en vue de partager le bénéfice réalisé. قالك لا سوسيتي هي واحد الكونطرا كتسينا ما بين جوج الاشخاص او بزاف ديال الاشخاص اللي كتخول ليهم او كتسمح لهم باش يمارسوا واحد لاكتيفيتي، سواء يبيعوا دي بيان برودوي او بيان سيرفيس، او لا يعطيو ان ترافاي، او لا يديروهم بجوج لي دو على فوا. بطبيعه الحال كيتقسموا البينيفيس اللي كيربحوا. ومن بين لي سوسيتي غنشوفوا سوسيتي دو كابيتو اي سوسيتي دو بيرسون. دابا غنشوفوا غير الديفينيسيون ديالهم، من بعد عاد غنشوفوا لي كارactéristiques de chaque entreprise. نبداو بسوسيتي دو كابيتو. C'est une société généralement commerciale constituée en considération des capitaux apportés par les associés et sa responsabilité est limitée. Elle est regroupée aux sociétés anonymes et sociétés en commandite par action. قال لك سيدي السوسيتي دو كابيتو هي واحد السوسيتي عامة كتكون تجارية. لي سوسيتي دو كابيتو كيكونوا سوسيتي كوميرسيال constituée en considération des capitaux، يعني كتأسس بأخذ عين الاعتبار المساهمات المالية اللي كيتقدموا من طرف لي زاسوسيي هما الناس، هما المؤسسين ديال الشركة. قبل ما كيأسسوا الشركة كيجيبوا واحد الكابيتال، الوغ هادوك اللي كيأسسوا الشركة كيتسموا لي زاسوسيي او لي زابورتور دو كابيتو. مزيان. والريسبونسابيلتي ديالها إليميتي، يعني اوكا دارت فايت فالخسارة ديالها غتكون محصورة فقط في الشركة، يعني ما كيتابعوش ابخي. يعني مثلا عليهم واحد الدين كبير، فقط الدولة غتحجز على الشركة والممتلكات ديال الشركة، غتبيعهم في المزاد العلني باش تغطي دوك لي شارج ديال هاد لونتربريز اللي دارت فايت. ولكن لي سوسيتي دو كابيتو دو بيرسون لي سوسيتي دو بيرسون
الريسبونسابيلتي ديالهم إليميتي، يعني اوكا دارت فايت غادي ياخذوا لهم الشركه والممتلكات ديال الشركه، وغياخذوا لهم حتى الديور والاراضي الى عندهم شي ممتلكات اخرى. العكس سوسيتي دو كابيتو كياخذوا فقط الشركه والممتلكات، يعني الديور ديال لي زاسوسي ما كي اولا الممتلكات الاخرى ديال لي زاسوسي ما كيتقاسوش. مفهوم؟ الوغ سوسيتي دو كابيتو عندنا جوج ديال لي سوسيتي انونيم et société en commandite par action. ندوزو دابا société de personnes. C'est une société constituée en considération des personnes et sa responsabilité est limitée. Elle est regroupée aux sociétés en nom collectif et sociétés en commandite simple. Société de personnes هي واحد السوسيتي كتأسس بأخذ عين الاعتبار الأشخاص ماشي لي كابيتو. داكشي علاش كنشوفوا في الكاركتيرستيك ديال لي سوسيتي دو بيرسون كنشوف الكابيتال يا با د كابيتال مينيموم، يعني تجيب اللي بغيتي غتأسس شركه دو بيرسون لانها كتاخذ بعين الاعتبار لي بيرسون ماشي لي كابيتال. وكما قلت لكم الريسبونسابيلتي اي ليميتي، يعني اوكا دارت فايت يتخذ ليها كاع الممتلكات ديال الشركه وحتى الممتلكات ديال الاشخاص اللي اسسوا الشركه. وعندنا جوج انواع ديال سوسيتي دو بيرسون، كاينه سوسيتي اون نون كوليكتيف، سوسيتي اون كومونديت سامبل. دابا غندوزو لسوسيتي ا responsabilité limitée SARL est une société commerciale qui constitue un type intermédiaire entre les sociétés de personnes et de capitaux. يعني société à responsabilité limitée اللي هي SARL دايره الميكس ما بين société de capitaux و société de personnes لأنها فيها les caractéristiques ديال société de capitaux et société de personnes، يعني واخده 50% من هنا و 50% من هنا ديال les caractéristiques وكونت لينا société SARL. دابا نشوفوا الكوبيراتيف اللي هي التعاونيه بالعربيه. coopérative il réunit des personnes ayant une vision d'autosatisfaction des besoins sans chercher le profit et elles peuvent exercer une activité lucrative comme l'artisanat. الكوبيراتيف كتوحد لينا واحد المجموعه ديال الاشخاص اللي عندهم واحد الرؤيه ديال الاكتفاء الذاتي بدون البحث عن الارباح او عن الربح، ولكن يمكن ليها دير واحد لاكتيفيتي مربحه او ذات دخل محدود بحال الارتيزانا، يعني مهن حرفيه. مزيان دابا ندوزو لي كاركتيرستيك دي سوسيتي. كنا شفنا سوسيتي دو كابيتو و سوسيتي دو بيرسون. سوسيتي دو كابيتو مقسومه لجوج، سوسيتي انونيم سوسيتي كومونديت باغ اكسيون، و سوسيتي دي بيرسون مقسومه لجوج حتى هي، سوسيتي اون نون كوليكتيف و سوسيتي كومونديتي سامبل. و سوسيتي اون نون كوليكتيف يمكن لينا نسميوها بسوسيتي فاميليال. وعندنا صار دونك الطابلو كنظن راه هو شرح راسو براسو. كاين عندنا نومبر داسوسي، كل سوسيتي شحال فيها ديال لي نومبر داسوسي، يعني شحال من شخص يمكن له يكون باش تاسس ديك الشركه. فهمتنا؟ سوسيتي انونيم خصنا 5 ديال لي زاسوسي، 5 د الناس اللي يجيبوا الكابيتال باش عاد يمكن لهم ياسسوا سوسيتي انونيم اي انسي دو سويت. الكابيتال كل وحده الكابيتال ديالها شحال خصها. لا جيرونس يعني شكون اللي عنده حق التسيير في كل شركه. بالنسبه لسوسيتي انونيم اللي عنده حق التسيير هو الكونساي دادمينستراسيون، ديريكتوار اي كونساي دو سيرفيونس اي انسي دو سويت بور لي سوسيتي لي زوتر سوسيتي. وعندنا لا ريسبونسابيلتي يعني المسؤوليه، يعني اوكا طرات شي حاجه في هاد الشركه شكون الاول اللي غيكون العصا فيهم. طبيعة الحال سوسيتي انونيم كل واحد على حساب لابور اللي جاب، يعني باش تاسس واحد السوسيتي انونيم خصنا 5 ديال لي زاسوسي. كل اسوسي كيجيب واحد العدد ديال الكابيتال، واحد كيجيب 10%، واحد 20%، كاين اللي كيجيب 50% اي انسي دو سويت. شكون الريسبونسابل الاول اللي كياكل دقه في السوسيتي انونيم؟ هو اللي جايب الغروند بار ديال الكابيتال. مفهوم؟ بالنسبه للسوسيتي كومونديت باغ اكسيون، الكومونديتي كياكل الدقه 100%، والكومونديتي على حساب الكابيتال اللي جابو، كل واحد البورسونتاج ديال الكابيتال. يعني كل ما جبتي ان بورسونتاج كبير كتكون كتربح بزاف في الشركه، وكل ما ربحتي بزاف نهار كتجي الدقه انت الوحيد اللي كتاكل الدقه بزاف. مفهوم؟ وكذلك بالنسبه لي سوسيتي نون كوليكتيف في سوسيتي كومونديتي سامبل اي صار. الوغ الطابلو مفهوم، واللي عنده فيكم شي تساؤل يطرحوا في الكومونتير على الراس والعين انا نجاوبكم. وبهذا نكونوا سالينا هاد الشابيتر هذا، ولكن مازال فيديو اخر غنلوح فيه الريزومي ديال هاد الشابيتر كامل. انتظرونا. بهذا نكونوا سالينا الفيديو. الى اللقاء.